اهلا بيكو، يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد من كورس تصميمات السوشيال ميديا على كانفا. وفي الفيديو ده هقولك على تريكات تلجأ لها لو ما عندكش فكرة للتصميم بتاعك، وكمان هنستخدم النسخة المجانية من كانفا. بس كمل الفيديو للآخر. وقبل ما نبدأ، في إعلان لمدة 30 ثانية. لو انت بادئ مشروع جديد وعامل صفحة على الانستجرام، في البداية صعب جدا ان يجيلك فولور، فالموضوع بيطول عشان توصل لأول 1000 مشترك، وبعد كده الصفحة بتبدأ بتشتغل من بعد ما يكون فيها على الأقل 1000 مشترك. فرع فيديو النهارده هو موقع لتزويد الفولور على انستجرام بطريقه سهله وبسيطه. هنفتح الموقع مع بعض بالشكل ده، وهتلاقي رابط الموقع في الوصف. هنضغط على لوجن ويز انستجرام، وهيفتح لنا صفحه التسجيل. ممكن تغير لغه الموقع من هنا وتختار اللغه اللي انت عاوزها. انا هختار اللغه الانجليزيه. بعد كده هتكتب اليوزر نيم والباسورد هنا عشان تسجل في الموقع، وبعدين هتضغط على لوجن. هيفتح لنا صفحه تانية بالشكل ده، وهنا هتكتب اليوزر نيم بتاع الانستجرام، وبعدين تضغط على فايند يوزر نيم. بعد كده هتكتب عدد الفولور اللي عاوز تزودهم، وتضغط على ستارت، وهيجيلك نوتيفيكيشن بيهم بالشكل ده. استخدم الموقع صح، ما تزودش عدد كتير عشان ما يأثرش على الريتش بتاعك. ويلا بينا نفتح موقع كانفا او تطبيق كانفا ونبدأ في التصميم بتاعنا. وزي ما قلنا احنا هنستخدم النسخة المجانية من كانفا. هنضغط على ابتكار تصميم، وبعدين نختار مقاس مخصص، ونخلي المقاس 2000 بكسل في 2000 بكسل. بعد كده هيفتح لنا واجهة التصميم بالشكل ده. أول حاجة هنروح على التحميلات عشان نحمل الملحقات بتاعتي ونضيفها للبرنامج. هنضغط على تحميل الملفات ونضيف الملحقات بالشكل ده، وكل الملحقات اللي هنستخدمها هتلاقيها في الوصف. وهقول لك برضو ازاي تجيبها، وهقول لك ازاي تجيب الملحقات ديت بطرق مجانية. بس كمل الفيديو معايا للآخر. بعد ما ضفنا الملحقات، أول حاجة هنضيفها للتصميم هي صورة المنتج. هنضغط عليها مرتين عشان نضيفها للتصميم بالشكل ده، بس هنلاقي لها خلفية بيضة بالشكل ده، فمحتاج احذف الخلفية. وطبعا ميزة حذف الخلفية على كانفا مدفوعة، فهنروح لموقع خارجي اللي هو ريموف باك جراوند. هنروح على الموقع بالشكل ده، وبعدين هنضغط هنا عشان نضيف صورة المنتج بتاعنا بالشكل ده، وهيحذف لي الخلفية بشكل تلقائي زي ما انت شايف. بعد كده هنضغط على داونلود عشان ننزل صورة المنتج. بعد كده هنروح على كانفا تاني، وهنضغط على تحميل الملفات ونضيف صورة المنتج اللي احنا حذفنا الخلفية بتاعتها. وبعد كده نضغط عليها مرتين عشان نضيفها للتصميم، ونبدأ نشتغل عادي. بعد ما ضفنا صورة المنتج بالشكل ده، محتاجين نظبط الخلفية. هنحدد الخلفية بالشكل ده، وبعدين هنضغط على المربع ده عشان نغير لون الخلفية. هنروح على قسم الألوان المتدرجة بالشكل ده، وهنختار تدرج اللون الأزرق اللي هو ده بالشكل ده. بعد كده هنضغط على اللون المتدرج هنا، ونختار النمط اللي هو الإضاءة بتكون في النص بالشكل ده. بعد كده هنروح على العناصر ونكتب في السيرش ظل دائري بالشكل ده. طب هنا هيطلع لي نتائج طبعا مش مجانيه، وانا عاوز استخدم النسخه المجانيه. هنضغط على الثلاث شرط دول، وهننزل لتحت ونعلم على مجاني. بعد كده كل الملحقات اللي هتظهر لي هتكون مجانيه بالشكل ده. هنختار مثلا الظل الدائري ده. بعد كده هنحدد صوره المنتج ونعمل لها دوران من هنا بالشكل ده. وزي ما انت شايف، بعد ما حطينا الظل عمل بعد للتصميم. وطبعا من اهم العناصر اللي بتكون موجودة في التصميم هي الظل والاضاءة، عشان دول هما اللي بيدوني روح وبعد للتصميم بالشكل ده. طب دلوقتي انا بصمم اعلان لزبدة الفول السوداني، فاكيد هحتاج عناصر زي شكل حبة الفول السوداني. وطبعا انا لو دورت على الملحقات في كانفا هلاقي الحاجات المدفوعة هي المناسبة، فهلجأ برضو لموقع خارجي. كل روابط المواقع اللي هنستخدمها موجودة في الوصف. الموقع اللي هنجيب منه الملحقات اسمه بي ان جي وينج. الملحقات اللي موجودة على الموقع ده بتكون كلها بصيغة البي ان جي، يعني بدون خلفية، يعني ممكن تستخدمها على طول، وبتكون برضو جودتها عالية. وتعالوا نشوف مع بعض. هنكتب مثلا حبة الفول السوداني، وطبعا هنكتبها بالانجليزي. طبعا انت لو مش كويس في الانجليزي فهترجمها على جوجل ترجمة، وبعدين تستخدم الترجمة في الموقع. ونبحث بالشكل ده، هنلاقي طبعا اشكال كتير. مثلا ممكن حبة الفول السوداني ديت هنستخدمها، فهنضغط عليها بالشكل ده، وبعدين نضغط على داونلود. تنزل معايا بالشكل ده، وبرضه هتدور على عناصر تانية ممكن تستخدمها. فانا نزلت مجموعة عناصر من الموقع بالشكل ده. بعد كده هروح على كانفا تاني، واروح على التحميلات، وبعدين تحميل الملفات، واضيف الحاجات اللي انا نزلتها بالشكل ده. مثلا هضغط على الصورة دي مرتين عشان نضيفها للتصميم، بس انا عاوزها كحبة واحدة عشان اعرف اتحكم فيها، فهقصها بالشكل ده، واضغط عليها كمان مرة واضيفها. بس هقص حبة تانية بحيث يكون عندي مجموعة حبوب متنوعة، وهكذا هضيفها كمان مرة واعمل نفس الطريقة. بعد كده هضيف الصورة ديت، وبنفس الطريقة برضه هقص الحبوب بالشكل ده،
بعد ما قصيت الحبوب عندي وبقت جاهزة هقولك على تركاية. أولا ما تخليش الحبوب كلها بمقاس واحد، خلوها متدرجة في المقاس، يعني من صغير لكبير، وخلي الصغير بجنب المنتج، وكل ما تبعد عن المنتج كبر في الحجم، هيديك بعد للتصميم وهيديك شكل حلو برضه. وتعالوا نظبط الأحجام مع بعض زي ما قلنا بالشكل ده. بعد كده هضيف حبة الفول السوداني ديت واخليها هنا بالشكل ده، بس محتاج اعمل لها بلور عشان اعمل فوكس او تركيز على المنتج الرئيسي. فهضغط على تعديل الصورة بالشكل ده واروح على تمويه، وبعدين هروح على الصورة ككل وازود التمويه بالشكل ده بحيث يعمل لي بلور عليها زي ما انت شايف. بعد كده هبدأ اعمل بلور برضو لحبوب الفول السوداني اللي موجودة حوالين المنتج بالشكل ده. وهعمل كوبي لحبة الفول السوداني ديت من هنا واستخدمها برضو بنفس الطريقة بالشكل ده. بعد كده محتاج اغير في الوان المنتج من حيث الاضاءة والشادو والالوان وهكذا، فهحدد المنتج بالشكل ده واضغط على تعديل الصورة، وبعدين هروح على الضبط واعدل في الالوان بالشكل المناسب. بعد كده هروح على العناصر واضيف اضاءة، اكتب اضاءة في السيرش، وطبعا انا محدد النسخة المجانية فهختار الاضاءة ديت. وبعدين اضغط على الوضع وانزلها لتحت، وبعدين من هنا هقلل الاوباسيتي بتاعها شويه، وده الشكل النهائي. فزي ما قلت لك لو انزلت في فكره اي تصميم فالفكره دي مناسبه لاي منتج، هتطبق نفس الخطوات وهتطلع بنفس النتيجه. بس كده، متنسوش اللايك والاشتراك في القناه، وبس كده، في امان الله.